السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم البنات بغيت نشارك معكم هذا الفيديو، على الله تفيدوني باي حاجة ولا اللي ما عارفش حتى هو يستافد، يعني نستافدوا كاملين. هذا الفيديو تمتين نتوما كتشوفوا هنايا، عندي هنا التصاور، نتوما كتشوفوا هنا بوشويكه، ولكن كل واحد وشنو كيقول ليا. المهم الطبيب اللي مشيت عنده قال لي بوشويكه، خرج لي الدواء ديالها. انا هانتوما غتشوفوهم. صراحة واحد المعاناة اللي كتعاني منها بنتي بزاف بزاف خايبة، والمشكلة هو كيتنقل ليا يعني لخوتها. وغتشوفوا الفيديو ان شاء الله، وكنتمنى تبارطاجيوه، وإلا عنده شي حاجة يفيدني بها. هادشي اللي كان البنات. وصافي، هانتوما البنات الدواء اللي خرج ليا الطبيب، هاد الرشاشه هادي. هانتوما هاد الرشاشه كترش بها مني كتعقمي، كترشي بها الدات ديالها كلها وجاها داكشي 4 المرات في النهار. هادي نتوما شفتوا هادي اللي خرج ليا، وخرج ليا هكا لان حتى الفم ديالها فيه داكشي، علاش خرج ليا هاد ال pommade هادي. صراحة خرج ليا الرشاشه، ولكن مولات ال pharmacienne قالت لي راه مجهد عليها هذيك الرشاشه حارة، وقالت لي شحال العمر ديالها، وقلت لها 11 عام وداك الشيء، وهي تقول لي هاد ال pommade راها زوينة. المهم هذه البنات كتشدها هكا وتدورها على فمها. قالت لي واخا تهبط ليها الحلق ديالها ماشي مشكل، هو اصلا الحلق ديالها فيه شوية ديال الحبوب ديك الشيء ديك هذا. ما عرفنا البنات واش بوشويكه، كل واحد شنو كيقول ليا. المهم الطبيب اللي دوزت عنده قال لي بوشويكه. المهم هانتوما الدواء، هاد الكينه حتى هي مرة واحده، يعني كنعطيها لها بالليل، حيت قال لي كترخي شوية. هانتوما شفتوا هاد فيها هاد اللعيبة. هانتوما هاد الكينه هادي مرة واحده، يعني مرة واحدة كتشربها. وخرج لي حتى Doliprane، دولي هذه خرجها ليا لان السخانه غتطلع عليها ولا شي حاجة، خرجها ليا. المشكلة دابا هي ملي كتشربها وكتكون سخانه عليها كتحس كتشوطها لان عندها الحبوب لداخل، وما عرفتش البنات والله. المهم هادو البنات اللي خرج مع العشوب اللي قالت لي الاخت قالت لي ديريهم راهم زوينين. المهم درتهم، انا غنشاركهم معاكم. وكنتمنى البنات، كنتمنى نتمنى نتمنى اللي عندها شي حاجة شي مع قالوا لي هاد البوشويكه دايزه، يعني دايزه على كل شيء، الله يصاوب وصافي. والمشكل يعني بنتي ما مشات للحمام، ما خرجت هكا نقولوا للجرده، ما مديش وما عرفتش يعني ما واش في المدرسه مشيت عندهم لان كان عندنا الموحد، مشيت عندهم وقالوا لي ما كاين زعما شي واحد هكا مريض وكان خاصها ضروري دوز الامتحان ديالها، وهي مريضه ومسخسخه وجهها البنات يعني ومخلوعه. دابا هي ساعة ساعة كتمشي تشوف المراية حتى كتبكي، كتقول لي واش وجهي غيبقى بحال هكا، واش وجهي غيبقى بحال هكا. كنقول ليها لا وهادي وراك مشيتي عند الطبيب وشرح لك وشتي هذا، وهي ما متيقاش. والمشكل هي خصها كما قلت لكم يعني تعادت ليا، وشحال قدك ما تحضي، يعني ما ديري تباعد بيناتهم، ضروري ما غتلقايهم شادين تليفون ولا راس في الراس ولا تحشات معاها في المانطا ولا ضروري. ومهم البنات هادشي اللي كان، والله يصاوب وصافي. وكنخاف بزاف كما قلت لكم، البنيته الصغيرة تعادات ليا الصراحة، باقا البنيته الاخرى يعني باقا. هادشي اللي كان البنات. اليوم الحمد لله بركت من المدرسة لان سالت الامتحان ديالها، خليتها تبرك في الدار وصافي. يعني ديك النهار ديال الاثنين اللي كان عندها الامتحان فيه، اللي كان عندها الموحد والثلاث بالصباح. يعني دابا انا كنلوح لكم هذا الفيديو ثلاث، يعني حاجة تفيدني بها ولا شي دواء ولا شي حاجة تقول لي سميتو في التعليق، والله يجازيكم بخير، ولا شي عشبه ولا شي حاجة، لان قالوا لي ملي غتدخل الدار غتعادي كلشي. والله يخلي لكم عز عليكم، والله يحفظهم يا ربي يحفظهم. يعني صعيبة بزاف بزاف، يعني كتلبس حويجاتها كتحس بالالم هذا، الله يشافي. هانتوما البنات هاد الوصفة هادي عاوتاني اللي قالت لي عليها الاخت، قالت لي صراحة حكيت ليها قلت لها عافاك اختي ها شنو عندي البنية وداكشي، وهي تقول لي جيبي الكاليتوس. وجيبي الشيح. هذا هو الشيح، قربي. هذا هو الشيح. الشيح البنات مزيان وكيستعمل لاش ما كان، والصراحة مفيد بزاف. عندي هنا الماء في الكاسرونه ولا في البرمة ولا في اي، انا ما ناخذ في الكاسرونه. هنا غندير الكاليتوس، الورق ديال الكاليتوس. سيروا لعند العشاب جيبوهم راه غيعطيهم. انا غنديرو هكا وغندير شويش ديال الشيح. الشيح راه زوين البنات، وكيصلح حتى الامعاء، وكيصلح هكا الديدان وبزاف ديال الحوايج. يعني انا غندير شويش ديال الكاليتوس وغنحطو يغلي. هانتوما غتشوفوا معايا. هانتوما البنات هنايا من بعد ما كيغلي بحال هكا، هاد الفوار هذا غدير شي فوطه على الراس ديالها وغتخلي البخار يطلع فيها بحال هكا البنات. هاد الفوار هذا كيمشي هكا، وهي دايرة هاد الفوطه هكا، وديك الفوار ديك هذا ديالو كتطلع. يعني ماشي تهبطوا الدريه بزاف هكا حتى الصغيرة حتى هي غندير ليها، لان البنات كما قلت لكم استغفر الله. هانتوما البنات عندي الدريه الكبيرة تصابت به، وحتى الصغيرة باقا ما كملش 3 سنين، وغنحاول غير نبخر ليها هكا. مع غنوريكم الدوايات اللي شاركتهم معاكم هكا ديك البخار يطلع فيهم. هادشي اللي قالت لي الاخت، وان شاء الله يكون خير ان شاء الله. ويلا عندكم حتى شي فكرة ولا شي وصفه فيدوني بها، كما قلت لكم كنعاودها ونقررها. والله يشافي. وحتى زيت اركان حتى هو زوين، دهنوا به زيت اركان حتى هو زوين، هكا كنبرد ليها به حتى هو زوين. قالوا لي زوين دير ليها زيت اركان. والله يشافي الجميع، والله يحفظ وليداتكم ووليداتنا، الله يشافيهم ويشافي الجميع. المهم هنايا حتى البنيته الصغيرة بخرت ليها شوية هكا به، يعني يطلع فيها ديك البخار. على ان شاء الله غنديها للطبيب، لان ناضوا فيها حتى هي تنقلوا ليها، نديها للطبيب نشوف شنو، لان الدواء ديال هذيك ماشي ديال هذيك، فهمتوا؟ يعني وحده يلا من 3 سنين، وحده عندها 11 عام، اختلف الدواء. هادشي اللي كان البنات، والله ينتع يشافي الجميع، والله يحفظنا ويحفظ وليداتكم، والله يسمح لنا من الوالدين، لان الصراحة الله يسمح لنا من الوالدين، حق الوالدين الله يسمح لنا منهم. بصراحة واحد المعاناة اللي خايبة بزاف بزاف، لان اللحم ديالها كتشكها، حوايجها ما خصهاش تلبس حوايج يعني مزيرين، خصها هذا كيقنطوها، وفي نفس الوقت كيجيها البرد. واحد المعاناة البنات خايبة والله، زعما ومع فيهم الماء وداكشي، يعني كتحك وكتبغي هذا. اش غنقول لكم البنات، الله يصوب وصافي، يعني والله يسمح لنا من الوالدين، الله يسمح لينا من الوالدين. و واحد المعاناة خايبة والله، زعما وكتشوفها بحال هكاك، وانتي واخا يعني شريتي ليها، مشيتي دوزتي ليها، مشيتي ليها الدواء وداكشي، ولكن كتألم، فهمتوا؟ يعني كتحس كتقول نزيد نبحث، نزيد نقلب، نزيد نشوف شي حاجة، نزيد نصيبها. ايوا البنات الله والمشكلة دابا اللي كنسولها كتقول لي كلشي هادشي دايز، هذا راه هذا دايز، يعني فهمتوا؟ الله يصاوب وصافي، والله يصايب شي تصويبات الخير. المهم البنات كنشكركم بزاف، واللي عنده شي حاجة يفيدني بها ويبارطاجي الفيديو، واي حاجة التعليق كتبوا لي في التعليق. الله يجازيكم بخير والله يحفظكم وليداتكم.